يا رب يا رب تيجي، يا رب يا رب. اذا ما جاتش خلص انا GG متت. يا اخي الحمد لله زبطت، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم، معكم فلتة، جبنا لكم مقطع جديد من Sparking Zero. راح نحاول اليوم نلعب بشخصية جينيو ونخلي الخصم يدمجنا على الأخير، بعدين نسوي ال ulti ونتبادل الأجساد معه. راح تكون حركة حلوة إن شاء الله تزبط معنا. أوف، أي حدا عنده تحدي إلي في اللعبة هاي، زي يلعب بشخصية فلان كذا، فوز كذا game زي هيك، اكتب لي إياهم في التعليقات وإن شاء الله راح أصير أعمل التحديات هذول. بس والله خليكم على المقطع. باك يا شباب في ال game الأول. هاي طلع ضدنا جيرين، إن شاء الله تزبط معنا الحركة، ما يعني نقدر نجيب ال ulti. لأن الناس راح تتوقع الحركة اللي أنا ناوي أعملها مجرد ما يشوفوا الشخصية. إن شاء الله تزبط معنا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يلا بس. تخيلوا إني بدي أحاول ألعب يعني. سبحان الله طلع اللي ضدنا noob. يلا يا اخوي دمجني. حلو. ايوه عاش. احا ما توقعتش هيك. احا GG. مع انه كان noob والله يا عمي، بس دايما بيعتمدوا على ال ulti. يا رب يكمل الإعادة. حلو حلو كمل إعادة الطلب. يلا والله كافي حكيني. مع انه rank ه مرتفع يعني B3، بس noob. حركة جديدة أول مرة بتطلع. ما راح تستعمل لو حبيبي. حلو استعمل، يلا منيح كله مصلحة. حلو مع انه ما دمجنيش كثير بس مش مشكلة. حلو حلو بدلنا بدلنا بدلنا. اتوقع هو بيقدر يستعمل ال ulti بس انا ما بقدر استعمل قدرات شخصية. يعني هو بيقدر يرد يرجع جسمه. كان noob وهو يلعب بجيرين، ايش فيه؟ لا لا تيجي تيجي. Welcome back يا شباب في ال game الثاني او الثالث او الرابع، والله ما انا عارف، صرت لاعب مليون game بس ولا game زبط معي. 長くは持たねえんだ。تحاول اسويها اخر مرة، اذا زبطت زبطت، ما زبطت خلص ما راح اكمل فيها. つまらん真似はしてくれるなよ。 دمجني يلا يلا والله بزتنيش الا مع منوب انا اليوم. يلا حتى الصد التلقائي هذا الصد لحاله بصد، مش انا اللي بصد يا حبيبي. فك بسوي ال ult على السريع انا وبخلص، اصلا هيك هيك دمه اكثر من دمي. 大したパワーだな。気に入ったぞその体。チェンジ。 حلو. نهي على السريع. الله يقلب لعيبة هسه بالضبط، وانت بشخصيتك مش عارف تلعب. 大したパワーだな。 GG. اخيرا اخيرا 100 game عشان تزبط معي الحركة. اخيرا يا شباب لكيرا game اخيرا. حلو كمان غريزة الفائض. والله شكله جوجو راح يتبهدل معنا اليوم. これはかつてない والله ما عنديش مشكلة انا. になりそうだ。 جوجو ولا مش جوجو ولا نافع. احا A5 احا. والله يخبط علي قبل ما افكر اعمل ال ult. والله ايش 長 قصة. くは持たねえんだ。一気に決めさせてもらうぞ。 اتوقع اني اقدر اسويها. يسعدني صباحك اخوي. توقعتها. هاي الحركة بعرفش اعملها تصدقوا. ممكن اسويها بالغلط يعني، لما اني اكون متصلة مستحيل. 気に入ったぞ يا رب تيجي، يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. الغلط انا سويتها ما كانش قصدي. صح كلنا والله بالغلط، ما كانش قصدي اني اسويها اساسا. عرف نيتي فاكلنا هوا. يا رب يا رب تيجي، يا رب يا رب. اذا ما جاتش خلص انا GG متت. يا اخي الحمد لله زبطت، الحمد لله. والله زبطت بالطريقة اللي بدي اياها. GG. اخيرا زبطت بالطريقة اللي بدي اياها، اخيرا. okay يا شباب، اخترت شخصية جوجو الغريزة الفائقة لاني المقطع راح يطلع قصير، انا حطيت بس 3 مقاطع. بنلعب game جيمين زيادة بس عشان المقطع ما يكونش كثير قصير، ونرفع برضو ال rank تبعنا لانه ال rank شوي منخفض. オラたちはもっともっと強くなれる。そうだろう？ حظ النسخ طلع جوان ضدي، ما بحب العب ضد جوان أنا. مش مشكلة حبيبي. おめえの動き止まって見える。 ايش هاد؟ اتوقع راح تيجي. Yep اجت. あれじゃねえぞ。 حلو. انا توقعتها. يلا مش مشكلة. يلا بتطير، طير نص الدم تقريبا. استغفر الله العظيم على لعب المنوب يا رب. لا اله الا الله. يلا GG. خلاص معك. GG. ليه بتلعبوا مع ultimate؟ ال ultimate بيستعملوها 100 مرة. ما بحب العب ب ultimate. okay شباب، هذا اخر game ان شاء الله. نهزم على السريع وننهي من ام المقطع. من تحدي واحد سهل رفع ضغطي، بالك في التحديات الجاي. ちょうどよかった。修行の相手を頼めるか？ والله جايب sticker جوهان الذهبي ها. انا بحاول اجيب sticker جوهان المراهق الذهبي. مش مجتهد الاخ. طيب. لفخني. ايوه. في ناس بتحب اللعبة باللغة الإنجليزية، الدبلجة تكون بالإنجليزي. أنا بالمرة لا. خام دراجون بول بالياباني، تقوليش إنجليزي تعمل نفسك محنك وأنا بحب الإنجليزي ومش عارف إيش. GG. ありがとな。ここに来るまで一緒に戦ってくれて。 طيب ننهي هنا هيك، بنكون وصلنا لنهاية المقطع. بتمنى يكون المقطع عجبكم، وما تنسوش إذا عندكم أي تحدي تكتبوا لي إياه في التعليقات، وإن شاء الله راح أسوي أكثر تعليق يعني علي لايكات أو التعليق اللي يعجبني. السلام عليكم.